كفاية بقى قلي في البانيه، وجربي تعملي لهم طبق المطاعم الحلو ده بكتة دجاج بصوص المشروم، طبق بيتباع في المطاعم غالي جدا وسهل قوي تعمليه في البيت ومش مكلف زي المطاعم، بتتحضر في تلت ساعة بس، والأكلة دي ما تتعملش غير للحبايب وبس. حط لايك للوصفة ويلا بينا نشوف المقادير والطريقة. جبت 3 كوبايات من الرز البسمتي الأبيض، غسلته وغسلة كويسة، وبعد كده بحط عليه معلقة ملح صغيرة، وبغمره بالمية السخنة المغلية. الخطوة دي بتفتح حبات الرز وبتخليه لما نيجي نسويه ما يبقاش طري وبيقطم معانا. بدل ما نسلقه وننقل من حلة لحلة دي أسهل بكتير. باشيله على جنب كده ربع ساعة، وباجيب صدر فرخة تقريبًا وزنهم 600 جرام، بابتدي إن أنا أخليه زي البانيه بالضبط، باقطّعه لشرايح، بلاش تخلّيها رقيقة أوي، يعني الصدر باقسّمه مثلًا على 3 أو 4 بالكتير أوي. ممكن تشيلي جزء الفيليه تستفيدي بيه بحاجة تانية، وممكن تكوني ذكية كده وأنتِ بتقطّعيه، وتحاولي تفردي القطعة بتاعة الفيليه علشان تبقى عريضة معاكِ بالشكل ده. قطّعت الصدر الأولاني على 3 والصدر التاني قطّعته على 4. هاشيلهم على جنب دلوقتي، وفي حلة باحط معلقة سمنة بلدي أو معلقة زبدة، وبعد كده باحط ورق لورا وحبهان ولومي وعودين 2 قرنفل، ولو في فصين مستكة باسيّحهم كده بيدّوا نكهة حلوة أوي مع الرز. بعد كده باشوّحهم بس تشويحة أشم ريحتهم، وبانزل عليهم بقى بالرز بعد ما صفّيته، باحط له بقى نُص معلقة فلفل أسود صغيرة ومعلقة الملح، وباغمّره بالمَيّة، المَيّة بتكون مَيّة دافية عادية، المَيّة يا دوب بس تكون مغطية وشه بحاجة بسيطة أوي، وباغطيه وباسيبه يتشرب. مجهزة عندي بطاطس مسلوقة علشان نعمل ماش بوتيتو، حطيت عليها معلقة سمنة، ويُفضّل لو هتحطي زبدة أفضل، بس ما كانش عندي غير سمنة بلدي. حطيت معلقة قشطة وش لبن، ونُص كوباية لبن وقلّبت، والبطاطس دي كان محطوط عليها الملح وأنا باسلقها، فما احتجتش أحط ملح، بقت عندي كريمية وناعمة كده. في طاسة بقى باحط معلقة سمنة أو معلقة زبدة اللي متوفّر عندي باحطه، بس لو هاستخدم زبدة باحط معاها شوية زيت عشان ما تتحرقش. باخد صدور الفراخ علشان أشوّحها واصدمها كويس، الطاسة لازم تكون سخنة كويس جدًا علشان الفراخ تتشوّح من غير ما تنزّل عصارتها. بابهّرها من الجهتين برشة فلفل أسود ورشة ملح ورشة بابريكا، وممكن تبهّري الصدور أصلًا قبل ما تعمليها زي ما أنا عملت دلوقتي، وقبل ما تشوّحيها تكوني مبهّراها. البانيه عندي هنا اتشوى واستوى كويس بنسبة 90%، باشيله على جنب، وهنا الرز بقى مستوي كويس ومفلفل معانا بالجمال ده. في نفس الطاسة باحط معلقة سمنة وباشوّح بصلاية لحد ما تصفر وتدبل، لونها هيبقى مصفر شوية. عندي فص توم مقطّعاه شرايح برضه بانزل بيه، وعندي هنا 200 جرام من المشروم المتقطّع شرايح برضه، زوّدت شوية سمنة أو زبدة علشان المشروم بيمتص الدهون بسرعة. شوّحت المشروم لحد ما دِبِل، وفي النُص حطيت معلقتين كبار من الدقيق، قلّبتهم مع المشروم وضِفت كوباية من المَيّة، وابتديت أقلّب. هنا طبعًا مع الدقيق والمَيّة القوام بقى تقيل، هنضيف هنا بقى اللبن علشان إحنا هنعملها النهارده من غير كريمة، فأنا هاحط لبن بس، وحطيت معلقة من قشطة وش اللبن. طب لو حابين نعملها بالكريمة هنحط كوباية من كريمة الطهي أو كريمة الخفق، الاتنين هيدوكي نفس النتيجة. باضبط الملح والفلفل الأسود اللي عندي وباسيب الخليط يغلي بس دقيقة، وبانزل بقطع الفراخ اللي كانت عندنا والعصارة اللي نزلت منها، وباحط كمان البهاريز والعصارة اللي نزلت من الفراخ في الطبق، وعودين الزعتر والروزماري اللي كنا حاطينهم، وباسيبها بس تغلي وتبقبق دقيقتين. الفراخ مستوية والمشروم مستوي. الأكلة دي بتقدم بطريقتين في المطاعم: رز الأبيض معاه خضار سوتيه والبيكاتا، باحط عليها شوية كده من صوص المشروم معاها، وبيكون ده أول طبق. الطبق التاني الماش بوتيتو اللي إحنا جهزناها، تحطيها في أي طبق عندِك وتحطي عليها قطع الفراخ وشوية من صوص المشروم. وجبة غدا أو فطار لذيذة جدًا وسهلة وسريعة ومش هتاخد منِّك وقت.